السلام عليكم الاخوان. الناس اللي قاهراهم هاد الكحبه اللي كاينه هاد اليامات الناشفه، يعني الصدر ديالك كيضرك، القرجوته ديالك وارمه ما كتبغيش تسرح، شربتي السيروم ما خليتي ما درتي. هاد الوصفه اقوى وصفه غادي تحس يعني بالصدر ديالك رطب، الكحبه ديالك غادي تولي رطبه. يعني النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث ما غاديش تبقى مازال تحس يعني بالصدر ديالك مزير ولا الصدر ديالك ناشف. حتى الكحبه راه غادي تمشي تدريجيا في المده ديال 3 ايام حتى 4 ايام. كناخدو زريعة الكتان، شي حاجة خضراء يعني ما تقليهاش، تكون خضراء. كنطحنوها مزيان حتى كتولي بوتر كيما غادي تشوفوا معايا الاخوان. هاد الوصفة راهي يعني واعرة الاخوان، ما كتخليش الكحبة ناشفة. يعني داك الانسان اللي كيكحب والصدر ديالو كيتكلم ومجروح الى اخره، شرب السيروم ما خلى ما دار. هاد الوصفة هادي صيفطها ليه وعندك الاجر. والله العظيم الى هاد الوصفة الى يعني الرقم واحد. كما كتشوفوا خوينا في الكاس غادي نزيدو عليها الحليب يكون طيب، يكون يلا فيضنا ماشي يكون بارد ولا يكون طيب كما كتشوفوا الاخوان. وغادي نحركوه مزيان يعني حتى ينسجم هذا الخليط مع الحليب كما كتشوفوا. وكنخلوه يعني حتى يتطلق شي شويه، وكنقولوا بسم الله وكنشربوا. وكنتمنى اللي شاف هذه الوصفه لايك وبارطاج الاخوان، وعندك فيها الاجر الكبار والصغار طبيعيه.